السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وانتم تكونوا كامل بخير ان شاء الله. في هذا الفيديو غنتعرفوا على انوتخ طياج، اللي هي طريقة اخرى في تقطع في لاكويزين. الفيديو السابق حطيت لكم طريقة اوندي، لانه ما عندهاش حتى شي فرق مع هاد الطياج اللي غادي تكون ان شاء الله في هاد الفيديو ان شاء الله، اللي هي برينواز. كلشي كيعرف برينواز، الناس اللي قارين الدومين عرفوا شنو هي ابرينواز وطريقة التقطيع ديالها وفاش كنستعملوها في لاكوزين. ان شاء الله بغيتكم في لي كومونتير تعطيوني ابرينواز فاش كنستعملوها، وان شاء الله دابا غادي نتعرفوا على طريقة التقطيع ديال ابرينواز في هذا الفيديو ان شاء الله. وما تنساوش تحطوا لي دي كومونتير شنو هما انواع ديال التقطيع اللي بغيتو ان شاء الله نعطي لكم، انه اللي ما حطيتش تحطوا لي طرق تقطاع اللي مازال ما حطيتش لكم ان شاء الله بحول الله. دونك ان شاء الله نخليكم مع لا فيديو نتعرفوا على طريقه التقطاع ديال لا برينواز.